السلام عليكم خوتي المغاربة، تحياتنا. فرحتوا نشطوا تفرجتوا في الملاعب، فزقتوا شويش، عمتوا في شهر 11. مهم ديك الفراجة راه ماشي باطل ان شاء الله يا ربي. ها القجع مشى يتسلف واحد 3.9 د الملايين د الملايير د الدراهم من اليابان. هنا وفين هو الذهب والفوسفات والزنق والحديد والنحاس والفضة والنقرة والكوبالت ومقالع الرمال و114 من جمد الذهب والاكتشافات الجديدة فين هما؟ أنا ما فهمتش. بلاد غرقة تراود وكتمشي تسلف، سبحان الله، معادلة غريبة. أخي الكريم صاحب سمو الفخامة، أين هي الثروة؟ أين هي الثروة؟ راه حنا باقي كنفتشو، باقي ما جبرناهاش. والعين التي لا تنام ملي كتفكك الخلايا الإرهابية قبل القيام بالعملية، والو ما جبرتش ديك الثروة. غير زيدوا عيشوا، زيدوا عيشوا، باقي العطيات ان شاء الله باقي. تحياتنا والسلام عليكم.